تعالوا لما اقول لكم ايه اللي بيحصل في السعودية وقصة الضمان كاملة اعزائي المتابعين. بصوا، في ناس كتيرة عايشة في السعودية، طبقات موجودة في السعودية، بمعنى في منهم الفقير والمتوسط، اللي أعلى من المتوسط، والغني واللي أعلى من الغني. وناس كتيرة منهم بتحمد ربنا على العيشة اللي هم عايشينها، ولكن في ناس كتيرة منهم في السعودية ما بيقدروش يجيبوا أو ما بيبقاش معاهم فلوس عشان يجيبوا أو يقدروا يجيبوا حاجة خاصة ليهم، وبيكونوا إن هم مستنيين الضمان عشان تساعدهم في المعيشة وفي حياتهم عموما. فبمعنى الكلام ده إن الضمان في السعودية حاجة مهمة جدا بالنسبة لهم للناس الفقيرة. ولكن أنا في يوم ما شفت انتشار المقطع على يزيد الركحي فقلت أقول لكم على الحقيقة. يا جماعة انتوا طلعتوا فاهمين الموضوع غلط خالص. يعني لو دخلتوا وشفتوا المقطع كامل على حساب يزيد الركحي وشفتوا المقطع كامل هتلاقوا ان اصلا المقطع مقصوص وواخدين منه جزء بسيط جدا. فيا جماعة قبل ما تنزلوا اي حاجة افهموا الاول ايه اللي كان يقصده الراجل ده. كان منزل مقطع مدته 3 دقايق، ناس اخدوا منه 30 ثانية وقطعوا من الفيديو عشان الناس تعمل مقاطعة في منتجاته. واتمنى يا جماعة تعملوا لايك وشير للفيديو عشان المقطع ينتشر لكل السعوديين ويفهموا الموضوع صح.